صباح الخير البنات، ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتم تتفرجوا في الفيديو هذا. اليوم باش نعملوا مقرونة سباجيتي باللحم المفروم، ونرشوا عليها شوية جبن وندخلوها لل four وشوفوا لي البنة. تبعوا معايا لاخر الفيديو. طيبت الصوص نتاعي وهوني قاعدة نطيب في المقرونة. هوني حضرت المقرونة نتاعي، زدتها الصوص. الوصفة نتاعها تلقاوها في صندوق الوصف. donc خلطت الصوص نتاعي، خلطوها مليح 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 مع المقرونه سباجيتي، حطيتها في طبق كبير باش من بعد نحطها في ال four. فيها بنة غير عادية، جربوها، من اسهل les recettes وما تتكلفش كيما عودتكم، معناها ب les recettes اللي ما يتكلفوش. ريحتها فاوحة وبنينة. نتعداو هوني نحطو جبن، ماذا بكم يكون موتزاريلا، donc نشخشخها بالجبن. او كان مازلت ما عنديش دباره او كدبرت دباره ساهله ماله في ساعة تحضر، ونحطها في ال four. وشوفوا لي البنه بعد ما ذاب عليها جبن مع اللحم المفروم مع التوزويزه، حاجة بنه عالمية. جربوها وما كومش باش تندموا، واعطيوني رايكم في les commentaires. ان شاء الله تكون عجبتكم ال recette نتاع اليوم، هيك ساهله ماهله اقتصادية. ان شاء الله نهاركم زين، وان شاء الله في فيديو جديد، وبسلامه.